تقول إحدى الفتيات: تقدم أحدهم لخطبتي، وكان شابا ذا أدب ونسب وعلم، كان شرطه الوحيد للزواج هو الاعتناء بوالدته. أخبرني بأنه لن يطلب مني أكثر من ذلك، فقط أن أعتني بأمه وقت غيابه. أعلم بأنك لست مكلفة برعايتها وخدمتها، ولكن هذا شرطي، وإن وافقت فستعملين ذلك من باب إنسانيتك وطاعة لي. حيث تعرضت أم هذا الشاب لحادث سير مرعب، فقدت معه التحكم في جسدها وشلت أطرافها، وكان هو من يقوم برعايتها وخدمتها، ولكن نظرا لدراسته وعمله هناك أوقات يغيب عنها، وأمه بحاجة إلى أدوية واهتمام. تقول هذه الفتاة: فكرت كثيرا وتحيرت أكثر، فهذا كأنه بحاجة إلى خادمة وليس إلى زوجة. تكلمت مع والدي الذي خفف من ضجيج تفكيري وقال: اسمعي يا ابنتي، أولا هذا مستقبلك وليس لي حق التأثير عليك، ولكن طالما سألتني عن رأيي فاسمعي ما سأقول. عندما سألت عن هذا الشاب علمت أنه بار بوالدته وحريص عليها، وأنا أؤمن جيدا بأن البار بوالديه تكون حياته مليئة بالسعادة والتوفيق. فإن رأيت أنك قادرة على معاملة أمه كأم لك فاقبلي، وإن كان الشيطان سيجد مدخله إلى قلبك فيحملك على ظلمها فقولك لا أسلم. قومي وصلي ركعتين استخارة لله، وبعدها خذي قرارك. صليت صلاة الاستخارة وتم الزواج. وفي أول ليلة معه أدخلني إلى غرفة أمه. غرفتها كانت أجمل غرفة في البيت، وكأنها قطعة من الجنة. تركني واقترب من أمه التي كانت نائمة، وأخذ يهز كتفها برفق ويقول: أمي، أحضرت هدية لك، هذه زوجتي، ألا تريدين رؤيتها؟ فتحت عينيها برفق ونظرت له بابتسامة ودعة، ثم حولت نظرها إلي وقالت: مبارك عليك يا بنيتي زفافك، وأسأل الله أن يهدي لك صغيري هذا، وأن يرزقك ولدا بارا مثله، وألا تكوني ثقيلة عليه مثلي. ثم ذرفت عيناها دموعا أشبه بحبات اللؤلؤ، فمسح دموعها وقال: أمي، تعلمين أن هذا الكلام يغضبني، أرجوك لا تكرريه. واقتربت منها وقبلت يدها وقلت: آمين أمي. مرت أيامي في هذا البيت، ودهشتي فيه تزيد يوما بعد يوم. كان هو من يغير لها الحفاظ ويحممها وينظفها في مكانها، يزينها ويضع لها الإكسسوارات، ويعاملها بلطف وكأنها طفلة صغيرة. كانت تخجل عندما يفعل ذلك، وتبتسم بحياء وتقول: لست صغيرة على هذا أيها الولد، فلتنهي ذلك. فيرد ممازحا: عندما يعجب أحدهم بك فستشكرينني. ويغرقان كلاهما في الضحك. أحببت علاقته بأمه. كان هو من يقوم بكل شيء، ودوري مقتصر فقط على إطعامها وإعطائها الدواء. لا أدري ماذا كان يقصد عندما اشترط أن أعتني بها. سألته عن ذلك، فأخبرني أنه عندما يخرج يثقل عليه أن يترك أمه وحدها. كان يستيقظ في كل ليلة عدة مرات، ويقلب أمه يمينا وشمالا حتى لا تصاب بقرح الفراش. وفي أحد المرات نسي أن يحضر لها حفاظا جديدا، وعندما استيقظ ليلا للإطمئنان عليها اشتم الرائحة وعلم أنها أطلقتها على نفسها. كانت تبكي بكاء شديدا وتقول: آسفة، حدث ذلك رغما عني. وكان ابنها منهمكا في تنظيفها، وهي تبكي وتقول: أنت لا تستحق مني ذلك، هذا ليس جزاء لائقا بك، أدعو الله أن يعجل ما بقي لي من أيام. فرد عليها: أمي، أفعل ذلك بنفس درجة الرضا التي كنت تفعلينها معي في صغري. وعندها لم أستطع كبح دموعي. هذا الرجل فعلا رزق، أنجبت منه طفلا، وتمنيت أن يكون مثل والده في كل شيء. حملته وذهبت به عند جدته، وقلت لها: أريده أن يكون مثل ابنك. فابتسمت وقالت: صغيري هذا رزق لي، والرزق بيد الله، فادع الله أن يربيه لك. كانت حياته مليئة بالخير والبركة، لم يتذمر من أمه قط. كانت رائحته تفوح بالبر بأمه، حتى ظننت أنها تكفي جميع العاقين. هل علمتم من هذا الشاب؟ إنه الدكتور محمد راتب النابلسي، الداعية الذي وضع له القبول في الأرض من أقصاها إلى أقصاها. هل ظننتم أن ذلك البر والإحسان سيمر هكذا من دون جزاء؟ أخي المستمع، سواء كنت طالبا أو معلما أو موظفا أو مديرا أو أي شيء، لابد أن لديك أهدافا في هذه الحياة وتود إنجازها وتحقيق النجاح، لكن طريق النجاح متعب ومليء بالصعوبات.
فإذا أحببت أن تسلك طريقا مختصرا عليك ببر الوالدين. اتعب في برك بوالديك، وخاصة الأم. حاول أن تزورها كل يوم، تفقد خاطرها بهدية أو بكلمة طيبة. وإن كنت بعيدا عنها فإياك أن تتجاهل رسائلها أو أن تتأخر في الرد عليها. فرغ نفسك واتصل بها يوميا، فهي لا تمل منك. صدقني، إذا نجحت وكسبت بر والديك ستجد التوفيق والصحة والمال والبركة يهطلون عليك كهطول المطر. فالوالدان لهما مكانة عظيمة عند الله. في طاعات كثيرة يكافأ بها الإنسان يوم القيامة، إلا بر الوالدين يكافأ بهما في حياته الدنيا.